عندكم بواحد الفيديو جديد اللي غادي نشارك معكم المشتريات ديالي، نعطيكم الاراء عليها والاثمنه باش تستافدوا الا بغيتو تشريو شي حاجة من هذا الشيء تكونوا عارفين بزاف د الحوايج عليها. Donc نبداو بواحد deux produits اللي خديتهم la marque ديال اريج. خديت زيت اللوز وخديت زيت الكوكو. بالنسبة لزيت اللوز، الاستعمال ديالي كنديرها من الليل لليل قبل ما نعس، وكترطب لي البشرة ديالي بواحد الشكل ما كيتصورش، surtout ان في رمضان راكم عارفين البشرة كتنشف، وكنت كنديرو في الليل الليل كتخرج لي هنايا واحد بحال القشور، ومن المرة الاستعمال الاول كنوض بوجهي رطيطب، ما بقات لي لا قشور لا حتى شي حاجه، وكتحسي بالوجه ديالك ناضر ومشرق. يعني البنات اللي كيدوروا على شي كريم اللي يعطيهم الاشراقه للبشره ديالهم او لا شي حاجه، يستعملوا شي حاجة اللي طبيعية بحال هكا زيت اللوز احسن من la crème اللي ما عارفين شنو المكونات ديالو. ممكن انكم تستعملوها حتى للشعر ديالكم، تستعملوها les cernes اللي عندها les cernes اولا في الدايرة ديال العين. مهم النتائج ديالها زوينين بزاف، surtout انها الزيت هذه طبيعية 100%، ما فيها حتى شي اضافات، يعني pure زيت اللوز مطحونه على البارد، مكتوبة فيها pression à froid، يعني العناصر ديالها محافظة عليهم. في الاول ما نكذبش عليكم hésitيت باش نشريها، surtout ان الثمن ديالها جاني غالي بزاف، جاني 120 درهم غاليه، ولكن فاش قريت على البنات مجربينها تماك وكيهضروا كيقولوا يعني زيت زوينة و qualité زوينة بزاف، تشجعت وخديتها، ويعني ما ندمتش وغادي نولي ناخذها مرة اخرى فاش غتسالى لي. Voilà، حسن ما ناخذ شي حاجة اللي هي رخيصة و qualité ديالها اللي هي خايبه، حيت مولفه انا كناخذ من parapharmacie و pharmacie 30 درهم كدا و30، المهم ما واصلاش 40 درهم، زيوت اللي يعني ما فيهم حتى الريحة اللوز ما فيهمش، بحال اللي كديري لوسيور لوجهك وما كتحسي حتى نتيجه، يعني كتضيعي فلوسك وصافي. يعني ديك 30 درهم في 30 درهم في 30 درهم، شري شي حاجة اللي هي qualité وما تندميش عليها وتلقاي نتائج اللي مزيانه. راكم عارفين زيت اللوز كيفاش كدير للبشره والشعر و les cernes، ويعني بزاف الفوائد فيها. هاد القرعة هادي فيها 50 مليلتر، الريحة ديالها غير الريحة ديال اللوز، مجهده الريحة ديال اللوز. وكما كتشوفوا هاد اللعيبة هادي اللي هنايا باش كتخرج لك غير قطيره بقطيره، ما كتنزلش الزيت كامل. وحتى القرعة ديالها عجبتني بزاف، الشكل ديالها عجبني بزاف، والزاج ديالها كما كتشوفوا غليظ واللون ديالو مغلوق، باش يعني واخا تحطيها هكا في شي بلاصة اللي هي مضويه ما غاديش تخافي ان العناصر ديالها يضيعوا، حيت راكم كتعرفوا بان الضو كيضيع الزيوت، كيضيع الروايح، كيضيع يعني كيقلل من الفعالية ديالها. خديت عاوتاني هاد زيت الكوكو، فيها الريحة حتى هي ديال الكوكو خفيفة كما كتشوفوا، راها دابا سائله حيت الحال سخون، درتها لي في هاد القريعه. في الحال بارد واقيلا كديرها في des boîtes حيت كيكون جامد باش كيسهل عليك تستعمليها. انا كنستعملها كحمام زيت قبل الدوش، وكنديرها مور الدوش في الاطراف ديالي مرة مره. Voilà. Après شريت هاد Little Black Dress من Avon. اي بنت كدور على شي ريحه اللي زوينة بزاف وكتبقى والريحه ديالها بحال الروايح ديال ال marque، كنصحها بهاد الريحة هادي. هاد الصغيرة هادي شريتها 55 درهم، 55 درهم كانت promotion، والكبيرة كدير 125 درهم حتى هي في ال promotion. غير بالنسبة للحوايج البويض ما ترشوهاش فيهم، رشوها بعيد حيت كتبقعهم. خديت هاد Labello بالتوت ب 30 تقريبا 30 درهم كما كتشوفوا، جاي هكا مخلط اللون فيه rose، rose مفتوح، ولكن ما كيعطي حتى شي لون، ما لاحظت انا حتى شي لون. بالنسبة للترطيب كيرطب مزيان حيت ما فيش دوك les paillettes. Voilà. خديت هاد القطن هذا من اسيمه ديال Label، الثمن ديالو ما كاملاش 10 دراهم، وال qualité زوينة بزاف كما كتشوفوا، بحال اللي مخيط من الجنيبات وما كيتشنتفش، شاد راسو. فيه 70 disques، فيه face nettoyante و face douceur. Face اللي هي بحال اللي مثقبه باش كتمسح لك المكياج، و face اللي هي رطيطبه اللي بغيتي هكا مثلا ديري un tonique هكا لوجهك وتمسحي به. Après خديت من مرجان هاد السليلات اللي غنرونجي فيهم المكياج، خديت 4. Voilà دايرين بحال هكا، خديتهم شي 7 دراهم الوحدة. خديت هاد العلاقات هادو ب5 دراهم. Après من بعد شريت واحد العلاقات من AliExpress، donc ما استعملتش هادو. ندوزو للعلاقات اللي خديت من AliExpress. فيهم كرتونة هكا فيها تسعود ديال العلاقات، كل ثلاثة بحال بحال. هادو كيتستعملوا للسناسل، les colliers ولا les bracelets. هادو كيتداروا les bagues، خواتم. انا درت فيهم السماطي، علقت فيهم حيت déjà انا عندي ال rangement ديال الخواتم، donc ما استعملتوش. وفيهم شكل اخر. غادي شريت هاد الفراشات هادو، خديت جوج باكيات. كتجيب معاهم هنا واحد المربع فيه دويرات، كتلصقيهم في التالي هكا الفراشة وكتلصقيهم في الحيط. الباكيه فيها 12 حبه. كاين كبار، كاين الصغار، كاين ملونين، اشكال بزاف. هادو اللي بقاو مازال ما لصقتهمش بحال هكا، وغادي نوري لكم في الحيط كيفاش جايين. Voilà، مع الحيط الصفر ما باينش مزيان. انا يلاه دايرة هنايا خمسة وهما كاينين 12 وحده في الباكيه. هذه صغيره. Rouleau ديال واحد ال papier، هذا ما كيتفزقش، يعني واخا يتفزق ما يضيعش ويتمسح. واللور فيه بحال الشكل ديال l'éponge. ال rouleau فيه شي 4 او 5 متر، وفي العرض فيه 30 سنتيمتر. كما كتشوفوا درتو في هذا ال meuble اللي مورايا ومن تحت الجاجات، ودرتو في واحد ال rangement ديال الماكياج غنوريه لكم، وغلفت به واحد اللعيبة كندير فيها داك التخربيق ديال les soins. هذا ال papier هذا غادي نولي نشريه حيت الثمن ديالو رخيص، 3 دولار، وزوين بزاف. Après خديت هاد les pinceaux هادو المعروفين، خديت انا غير ربعه، هما كيجيو فيهم خمسة. هذه كتصلح البودغ، هذه غادي نستعملها حيت كندير البودغ مرة مره، surtout في الصيف ضروري البودغ حيت وجهي كيعراق. هذه ديال ال contouring، ما كنديرش contouring ولكن نقدر نستعملها، نقدر نجربو، ناخذو ونجربو. هذه راها موسخه. هذه ديال ال fond de teint. صراحة انا استعملتها البارح في العيد وما عجباتنيش حيت ما شاداش راسها، ما كت appliquيش مزيان، ما عجباتنيش. غنديرها غير ال fard à joues هي وهذه، حتى هذه ال fard à joues اللي جاية هكا في الجنيب. بالنسبة لل fond de teint، هذه ما شريتهاش دابا، شريتها شحال هذه ولكن بغيت نوريها لكم. كن appliquer بهذه حيت الشعر ديالها واقف وقاصح وقصيور، donc كتعطيك الطوع باش انك ديري ال fond de teint بها. هذه زوينة بزاف، كنت خديتها ب 2 دولار من Durest Gold، كنصحكم تاخذوها. هاد les pinceaux هادو خديتهم ب 3 دولار، واقيلا 3 دولار بربعة. وخديت هاد الخاتم هذا من Banggood، كيجي في النص ديال الصبع بحال هكا. خديتو هذا ما كاملاش 1 دولار. Voilà، هادو هما المشتريات ديال البنات. نتمنى انكم يكون عجبكم الفيديو، انكم تكونوا استفدتوا. الى عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش انكم ديروا like، ولا كنتي اول مرة كتشوفي هذا الفيديو مرحبا بك في la chaîne. شكرا للمتابعة ديالكم، bye bye.